نستمع معكم إلى ملك أونتاش غال يتكلم باللغة العيلامية التي كتبت على الألواح الطينية، وجدت في زقورة دور أنتاش في مدينة السوس. أنا أونتاش غال، مار، حومبان ومنة، ساروسوسا وأنزان. أنا أنتاش الجليل بن حومبان ومنة ملك السوس وأنزان. أنا حياتية أو سلاماتيا مداتيا. أنا حياتي وسلامتي ومدتي. سناتي رقاتي صار روت حود ليبي بسيا بلاغ زاقر اسميا. أنا ملك السنوات البعيدة، حفرت نهرا بأسمي تو إلى إله الجليل وإله أينسو سيناك، مكان مقدس. أودينوسا أبونسا، أنا هو جال سوسيناك، هدية للرب الجليل إنسو سيناك. سوسيناك كوكا إليكم وإليك، بيت مقدس لسوسيناك إليكم وإليك.